السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا والشكر لله شكرا والصلاة والسلام على إمام المتقين وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك بأحب الأسماء إليك يا ذا الجلال والإكرام أن تشرح قلوبنا لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أيها الأحبة، هذه دقائق يسيرة وأسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يشرح قلبي وقلوبكم فيها لما يحبه ويرضاه، لأن هذه المجالس ليس الكل يوفق لها، والله عز وجل قد بين أن الناس على صنفين. يقول عز وجل: وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. فيا أخي الكريم، كلها لحظات يسيرة ونحن نعالج قضية، لأن هذا العنوان يحمل شوق وحنين. حنين لمن وشوق لمن؟ وأنا أطرح هذا السؤال عليك أخي الكريم قبل أن نشرع في هذه المحاور، وهي تتضمن عدة محاور. المحور الأول ثمرات هذا اللقاء المبارك وهذا المخيم، ثم محور يتبعه لمن الشوق، ثم وقفات لا بد منها، ثم عوائد تحيل بيننا وبين أصحاب هذا الشوق، تحيل بيننا وبين الاجتماع مع أولئك، ثم أعرف بفتية قادمون، ثم أختم لقاء لا بد منه. وقبل أن أشرع أيها الأحبة، أحب أن أنوه أني لا أخاطب أحبة جاءوا لهذا اللقاء فحسب، وأذكر ذلك في كل لقاء يجمعني بأحبتي. أني لا أخاطب أمامي إلا دعاء، أنا لا أخاطب أمامي إلا دعاة إلى الله عز وجل، فهو القائل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وهنا أخي الحبيب قدم الله عز وجل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر على الإيمان بالله عز وجل. أولا ثمار هذا المخيم، والذي أسأل المولى عز وجل أن يجعل من قام به أو أشار أو مد العمر من مال أو اشتغل بيده أن يجعل ذلك موازن حسناتهم جميعا، وأن يجعلهم ممن يتلذذون بها غدا في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. كما أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يجعلنا وإياكم ممن يكون سببا في حفظ هذا الدين، فدين الله عز وجل أيها الأحبة محفوظ. أيها الدعاء، أول ثمرة نجريها من هذا المخيم أن نمنع الصفقات التجارية مع الله. هذا اللقاء أنت تتاجر مع الله عز وجل، العلم في تجارة والأذن في تجارة وكل هذه جوارح. يقول عز وجل: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. فنحن الآن نتاجر مع الله عز وجل. أخي الحبيب، ولو لم يكن لك كلها غرائب، إلا إن اسمك أخي الغالي الآن مدونا في الملأ الأعلى يباهي بك ربك عز وجل ملائكة السماء. فهذه هي الثمرة الأولى التي نجريها من هذا اللقاء. الثمرة الأخرى يا أخي الحبيب ويا أخي الغالي
فيه عز وجل، فوالله ما جمعني بكم إلا الحب فيه. من ذلك أخي الحبيب كثر حب الناس من أجل هذه الدنيا، وكما قيل من أحبك على شيء أبغضك عليه، لكن اجتمعنا الآن حبا فيه عز وجل، فنسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يجعلنا جميعا ممن يقال وممن يباهي بهم ربهم عز وجل ملائكة السماء، وممن يجتمع غدا على تلكم المنابر التي أعدها المتحابين فيه. أيها الأحبة، لا بد أن تسمع هذه الكلمات أخي الغالي، اجعل هذا القلب معلقا بالله عز وجل، والله ما من حرف أنطق به إلا وهو الآن يعلمه ويسمعه، بل يعلم ما يكون في هذه الصدور، فأسأله عز وجل أن يزيد من فضله. فهذا هو الأمر الثاني الذي نجريه من هذا اللقاء، أنه متحابين فيه أخي الحبيب. ثم نعالج لأجل في هذا اللقاء الأحبة نخاطب 3 فئات: فئة قد سبقوا بالخير وأسأل الله أن يجعلني وإياكم منه، وفئة مقتصدة، وفئة قد ظلموا أنفسهم. فيكون هذا الحديث يشمل هذه الصفات أو هذه الأصناف ال3، ثم أختم بفتية قادمون وستجدون ما أعنيه، وأسأل الله أن يجعلهم الآن من بيننا. ثم الثمرة الثالثة التي نجريها من هذا اللقاء أخي الحبيب أن نرد دعاة إلى الله عز وجل. فأنت الآن داعية في نفسك، وأنت داعية في أهل بيتك. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد. فأنت يا أخي الحبيب هنا تتوجه عز وجل ولك يا أيها الذين آمنوا. أما نشتاق لمن الشوق ولمن الحنين، وأنت أحبه وأقولها بألم، وأن ترافقني حينما أطرح هذا السؤال: من منا الآن يشتاق لرؤية الله عز وجل ولكن بحق؟ كنت في لقاء مع أحد مشايخنا، ولما انتهى من درسه قال: إن بقي الأسبوع القادم أكملنا ما نحن بصدده، وإن حان الأجل فلقاء ربنا أحب إلينا. قلت أنا جالس سبحان ربي العظيم ما يقولها من فراغ. إن حان الأجل فلقاء ربنا أحب إلينا، فأسأل الله أن يجعلني وإياكم ممن أحب لقاءه، لأن من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. ولذلك كان فليه وغيره الحمد لله حتى يظهر فتسلمون ولا تعرف عيد الحياة إلى الآن. كان يقول فليفة: مرحبا حبيب جاء على فاقة، مرحبا حبيب جاء على فاقة. ولذلك وجدنا البعض ممن هو في ساعة الصدر وتجد البسمات على محياه، تجد لكم الابتسام، تجد لكم النور على وجهه. من أين أتى أخي الحبيب؟ حتى أن أحدهم شاب في السادس عشر من عمره كما يذكر أحد مشايخنا يقول وأنا واقف على رأسه يقول: لا تسعفوا، كان في اسم الطوارئ: لا تسعفون أنفسكم، والله إني أرى مقعدي من الجنة الآن، إني أرى مقعدي من الجنة الآن، لكن طلبي أن تأتون بأبي وأمي حتى أتوالى منهما. هكذا كريمين أمة أدخلناهم عليه، ولما قرب منه سلم عليه قال: أستودعكم الله لقاء في الجنة، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ثم خاطبوا ذكركم الابتسام. ومن يقول عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. فالشوق الأول هو إلى الله، وأسأل الله أن يجعلني وإياكم من اشتاق للقائه. الشوق الثاني أن نشتاق لمحمد صلى الله عليه وسلم. تخيل مجلس تجتمع فيه مع محمد عليه الصلاة والسلام، حتى أن أحد الصحابة كان يرى النبي صلى الله عليه وسلم علامات الهم: قال: الذي يحب
يحزنك؟ قال يا رسول الله نجلس إليك فتنشرح عقاريرنا وتطمئن قلوبنا، فإذا عدنا إلى أهلنا اشتقنا إليك فنعود فنسمعك فيعود إلى الأنثى الذي كنا نريد. قال ما الذي يمكنك بذلك؟ قال يا رسول الله أخشى أن لا أراك في الجنة. هذا علمي أن رسول الله منزلة عالية، والفائز الكريم يا أحبة ممن لم يخطر على قلوبهم هذا الشوق انظر إلى حالهم مع سنة محمد صلى الله عليه وسلم. يا أحبة نحن الآن أقول معنا القضية وهي قضية الشوق والحنين. أسأل الله أن نخرج بعد هذه اللحظات وكلنا ليس مشتاقين فحسب، وإنما كلنا ممن يدعو إلى الشوق والحنين إلى أولئك. اسمع من هو أرحم بنا من حبيبنا. هذا الصحابي كان يشتاق لرؤية من؟ يشتاق لمحمد صلى الله عليه وسلم، فأنزل الله عز وجل ولو خطب الآن القرآن أنزل من هو أرحم بنا من أنفسنا. قال عز وجل ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين. هذا رجل فقط الحرات يشتغل ويسمن لمحمد فقط عليه الصلاة والسلام. وترى هذه الآية لهذا الصحابي ولمن بعده من هذه الأمة، لكن بشرط في الآية حفظها قال عز وجل ومن يطع الله والرسول. ما قال الرسل؟ قال ومن يطع الله والرسول يعني محمد صلى الله عليه وسلم، يعني تريد مراجعة هذه الآية تنطبق عليها الحديث. اسمع هذه الآية ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين. ما قال النبي؟ قال يقول مع النبي، وهذا الصحابي يستخدم اسم محمد عليه الصلاة والسلام. لكن عز وجل لأن أكرم الأكرم من أكرم من الله، من أكرم من الله فهو كان عز وجل فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وهذه الرتبة لن تجدها في الدنيا أبدا. من تجد الشهداء وتجد الصالحين كان الأنبياء لن تجدهم. فلذلك ليش نستعرض ولا ينتهي بعد كلها نور. ولذلك ما أسكت هذا المخيم وأمثاله إلا نحن أن نوجه هذه الدنيا حتى يصير مع أولئك. فالشرط الثاني محمد عليه الصلاة والسلام حتى يقول ابن تيمية يقول عجبا لقلوب لا تشتاق لمحمد عليه الصلاة والسلام مع أن الجمال كان يشتاق له صلوات ربي وسلامه عليه. لما رضي أن يؤمن من الجزء القديم وخطب على المنبر الجديد وإذا في المنبر القديم يحن جمال يا جماعة جمال أيها الأحبة أيها الإخوان أيها الأبناء أيها الآباء جمال يحن لمحمد عليه الصلاة والسلام. وتجد الآن نسبة كبيرة ما يقول على بالهم هذا الحديث من محمد عليه الصلاة والسلام، مع أنه كان يشتغل لنا بأبي وأمي. يقول عليه الصلاة والسلام كم وجدت أني رأيت إخواني. قال الصحابة أنتم إخواني؟ قال أنتم أصحابي إخواني من يأتون بعد. أسأل الله أن نكون وإياكم منهم. كل لحظة ليلته كنت محاضرة قبل أيام واسمع بعد الإنسان منها أتاني رجل كبير في السن وأسعى هم ينامون في كل لقاء أسأل الله أن يجعلهم وإياهم من طال عمره وحسن عمل. قال يا ولد يريد أن يذكر في الرؤيا رأيتها. قلت ترى يا ولد ووقف عليه صار ما يوقف مسجد الله. قال مسجد يقول قلت ما يخالف. قال والله لا أخبر البارح رأيت أني دخلت الجنة ورأيت ما ورد في الكتاب والسنة أخبارها اللؤلؤ. قال والله رأيتها بهذا العلم. قال وإذا هذا النعم للعلم إلا قال وأمشي وراتكم القصور في هذا الجمال ما يعلمها إلا من درسته. لكن والله يا أهل أن من يتكلم ذلكم الرجل وأنا راجع ذاهبا في آيات وفي أحاديث يوصف الجنة
كأنه رآها بعينه. ثم رأيتم كل قصور قالوا رأي ذلكم الرجل على علم الجمال كل قال لا اله الا الله. قالوا في عرفان قلت لا، قالوا هذا عثمان بن عفان هذا دارت بالجنه. والله من مقاصد لسانه وكان يبغى يتكلم ودموع تنهار من عينيه. قال هذا دارت بالجنه. قالوا لازم امسك هذا النعيم وهذه جنابه وهذا الامر الذي لا يعلمه الا الله، واسال الله ان يحققك ما رايت. ثم قام ذلك الرجل عمره كيف ال70 وتلكم للشيخ على محياه، فاسال الله ان يجمعنا بهم في الجنه. فيا احبتي هذا الشوق محمد صلى الله عليه وسلم حل من جد حتى سمع الصحابه عنه. الشوق الثالث ان نشتاق لاولئك الذين فتحوا مشارق الارض ومغاربها، فتحوا مشارق الارض ومغاربها ومكان عند احدهم من الثوب الواحد. مثل من؟ يا أيها الأحبة، ونحن الآن في مخيم خاص بالشباب. سألكم هذا كذا بسيط، هذا أما تريد اجتماع مع طلحة الذي كان في معركة أحد لما انقلبت موازين المعركة ولذلك جلس على النبي صلى الله عليه وسلم حتى يقول أبو بكر رأيت إذا ظهر طلحة وإذا ظهره كظهر قوم من شدة السهام، وهو يعني محمد صلى الله عليه وسلم. بالله تجلس مع أبو طلحة رضي الله عنه تكون عبادة من فمه. لما يجلس أبنائنا مع من؟ مع يزيد بن السكن. لأني في موقف دانت إلى الأحبة ثقافة لنا تحمل. كنت في مدرسة من المدارس وكانت إذاعة الصباح عن الفرقة الأوروبية اللي بتريني فاهمة فان والكاس يذكرون لي الأعوام مضمونة في طابور الصباح. كانت 90 إلى هذا المراد حب الطابور. طلعت إلى الصف نفسه قلت يا ابني أنا أسألكم سؤال. قال تفضل. قلت من قتل أبا جهل؟ أنا أريد الأحبة يطول إجابة معه وتكون 13 سنة. والله ما أعرف ولا أحد في الصف، يعني كل 41 أنا قلت إن شاء الله من قتله؟ قال ما حد قتله، يا ما أظن يموت. طيب الخليج شاغليننا بإذن معهم إلى الأحبة ساعة أحبة أسأل الله أن ينظر. لكن ما إلى الأحبة هذا اللقاء إن من الأحبة عين ثقافتنا عين حبنا عين شرطنا لأولئك. لما يزيد نستحيل من 17 سنة 17 سنة وإن الرسول يقول من يشتري لنا نفسه هذا اليوم فيجتمع أولئك الضعف من أبناء الصحابة كلهم من 7 إلى 8 من 17 إلى 18 كان أعظم من يزيد السكن والسجن كلهم واحد ولا آخر حتى يقول عليه الصلاة والسلام أشهد الله أن يزيد بن السكن قد وفاه. وقف عليهم ذلك ولا يحمل ذكر أولئك. كما قال القائل عباد ليل إذا جن الظلام بهم كم عامل دمعه على الخد أجراه ورسلها إذا هذا الجهاد بهم هبوا إلى الموت يستجدون رؤياه. اللهم اجمعنا بهم يا رب، اللهم اجمعنا بهم. والشوق لأمهاتنا بخديجة وغيرها شوق حين يتحدث هذا الشوق. ثم شوق إلى الجنة ويأتي حديث عنها في آخر مكتوب. والله قالت له منها قبل أن يشرح في عراقه تحيي بيت من هذا الشوق. إن كان متسع من الوقت سأذكر 12 أو تعيد بيننا وبين الشوق أيها الدعاء. لكن قبل هذا أريد أن أجعل المسألة قبل أن أشرح بالعوائد لأنها عظيمة. أولا أين أثر؟ سؤال يطرح نفسه كل من يحب يتنسى هذا السؤال. أين أثري في نفسي؟ أين أثري في أهلي؟ أين أثري في مدرستي؟ أين أثري في مقاصدي؟ لماذا؟ لأننا كلنا في هذا اللقاء كما أسلمت أنا وخاطب الدعاء. إذا لم يكن هذا الهم عندي من الآن فلا أبدأ لنفسي. بعض الآن حتى نفسه ما يعرف هدفه. أجل شوف نوم أسعد كثير من الناس. ليش؟ أجل شوف نوم على حياتنا هذه عند البهائم. فالحديث الاعتلاف أنت عندك مسؤولية عظيمة. أنت الأمة محمد صلى الله عليه وسلم لا بد أن يكون لك أثر أقل
ولذلك نحن الآن في هذا المكان وغير يخلص شغالين بالشر، شغالين ويعملون، فليس الحين أين دور؟ بعض الآن تجد الجاهل المخيم بدأ إن الآن 3 أسابيع ولا تأتي المنكرات في بيته، ما غير أي شيء، لا زالت القنوات، لا زال الجوالات، لا زال التبرج عند أهله، لا زال الضياع الكثير من أبنائها. لماذا يا أحبة؟ إذا الله عز وجل كما يقول أحد الأبناء في السؤال بعضهم عنده لا أقول فقه مالك، قال لماذا خلق الله عز وجل؟ الأستاذ الولد كان صرحان في الصف، صرحان يا ولد يا ولد يا ولد. الله عز وجل يقول له الأستاذ الله خلق الاثنين عشان تكون معي، أنت عرفت هدف منها قليل وش؟ قال خلق الاثنين عشان تدخل معلومات تريد تاخذ من الآخر. شوف لك حتى الأدبي هذا الحد. فنقول يا أحبة لا، نحن الآن نغير، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. البعض يا أحبة وإذا متصل بالأمر الأول، بعضهم حتى إذا مات أهل بيته ما يهتدون لوفاته، حاضر المعاصر. معي؟ أقول بعض أبنائنا الآن وأسأل الله أن يغير الحال ما هو أحسن منه حتى أهل بيته ما يتأثرون لوفاته. وهذا أمر مؤذي. ليش يا أحبة؟ سعد بن معاذ انظر يا أحبة، وإذا لم تبقيه أثرا إلا بهذا الدين. بن باز رحمة الله عليه أصل عباد الناس خاصة الصف الأول والثاني، يعني بعمره 6 سنة 7 سنة، وقلنا حب بن باز يقول والله أحبه سبحان الله ما شاف بن باز لكن الجنة. ليش؟ ولم ينكر على الله أحد، لأن الله إذا أحب عبدا ثبت في الحديث نادى جبريل إلى آخر الحديث. الآن إذا أحبه كان مات مع بن باز كله بشر، لكن وينه؟ ليش بن باز الآن لا زال حي بيننا؟ لا زال نسمع دروسه في المنطقة وغيرها. لماذا يا أحبه؟ لماذا بن باز لا زال قال بن باز في كثير من الدروس مع الشيخ سعد قال بن باز قال بن باز لا زال حي. ولذلك خذها قاعدة من الآن فائدة، لن يبقى لك فكرة طيبة إلا بهذا الدين غير فلا. سعد بن معاذ لما توفي وإلى النبي صلى الله عليه وسلم يطلق عنه كان مع الصحابة أتى الخطأ، ولما أمر عليه السلام وليس وقد تغير عليه الصلاة والسلام على محياه قال توفي سعد بن معاذ واهتز عرش الرحمن لوفاته. عرش الله من فوق 7 سماوات يهتز بموت سعد، ثم يقول يا أمي وفتح الآن بابا من السماء نزل 70,000 ملك يشيعون جنازة سعد بن معاذ لم ينزلون قبل 70,000. لذلك يا أحبة طبعا أنا وإياكم ممن يكون له أثر، ومن الأحبة إذا ممكن حتى بعض الناس تحت الآن في القضية هذه عامة. انظر المساجد مع يعني احترامي وتقديري لإخواني يكون من الدول الأخرى يجمعون في المساجد، لكن أين أبناء؟ أين أبناء؟ كثير من الأحيان بنسبة عظيمة أين الحفاظ؟ أين أولاد؟ الأمر الآخر أن هذا الدين من الأحبة ما ينصر إلا أنتم. ثم أختم بهذه الوقفة حتى نشرع في العوائل. ساعد نفسك، ساعد نفسك للأحبة كما في اعتماد في هذه المحاور من إلزامية الكثير من الناس. أن الأحبة الآن أقول ساعد نفسك ما يعني ما أقول، لأنه جاء في الحديث القدسي قال من تقرب إليه أن تتبع إلى الله عز وجل ما تنتهي أحدكم الحبيب على هذا الحال حتى تأتي ساعة الصبح. الآن هذه العوائد وسأذكرها باختصار مراعاة للوقت. عوائد تحيل بيننا وبين الشوق والحنين لأولئك وهي الأحبة تدوينها ويعني إبلاغ وربما مبلغا أو عام سابق. العائد الأول ضعف الصلة بيننا وبين الله، وسأذكر لماذا. ضعف الصلة بينه وبين الله عز وجل ضعيفة عند كثير من الناس، ولذلك لما تقل الصلة بين
وبين ربه، أين ذلك الحنين؟ فهي أمور تعينك على هذه الصلة وتقويها. أولها الصلاة، وأسأل الله أن يجعلني وإياكم من أهله، لأن الصلاة صلة بين العبد وربه. يعني يوم أمس ثاني سؤال يعني آية من قلب شاب يتبع طرقه أمس ويقول تزوجت بفتاة ولكن اعترفت لي أنها كانت لا تصلي، فما الحل؟ قلت العبد ركض العبد على هذا الحال؟ قال نعم. قلت اسأل غيري. العبد أصلا باطل، لكن ما يسمعها مني وقد أكون تعددت فتوى أنها ما تصلي، العبد باطل. قلت هذا مستهلك في الصلاة أو ما تصلي؟ قال ما تصلي. ذهبت أنا وإياها مكة وقعدت والصلاة أحيانا تعترف تقول صلاة كل وقت هذا ما أصلي منين معه. سأل أحد المشايخ ويرسل لي رسالة فوق صلاة العصر، قالت الشيخ بأن العقد باطل، ما الحل؟ تعرف العقد باطل، ما الحل؟ وتواصل مع الشيخ. الملاحدة يعني لماذا نشكو من عدم الشوق في قلوبنا؟ أو يحدث إلى عباد وعمار لما كانوا على فم الثغر وهم يحرسون، لما قاموا أن عمار يصلي وجاء العدو وأخذ سهما من كنانته ورمى به عمار، سهم بعض الاتباب على وجه الصف كله وشطاه. أين سهم يدخل فيه وينزع ويكون صلاته، والسهم الثاني والسهم الثالث على هذا الحال. أي قلوب عند هؤلاء؟ ثم يدخل صلاته ويدخل عباس، يقول عباس رحمك الله هل يتصي أول الليل؟ قال والله أني كنت في صورة كان أحب إلي أن تخرج روحي ولا أقطعها، ووالله لو لم أخشى أن يؤتى الرسول والصحابة من قبلي لأتممت صلاتي. رايح ذات إلى مدرسة من المدارس، قضية علم معاني عن القضايا، هذا مخيف علم معاني القضايا وكل علم الوراء. حدثت أثناء حديث وجهت سؤال أمام ما يزيد وما يقارب 600 طالب كلهم مكلفون، إلا بعض الناس في المدرسة يعني مرحلة متقدمة، لأبنائهم اللي يعرفنا زميل لا يصلي يرفع يده، وإذا بأفاجئ بالأعداد كلها ترتفع عنه بنسبة تزيد على 90%. أمر يحزن ولا لا؟ لما يكون في مدرسة واحدة كل واحد يعرف من كم بهذا المدرسة الطلاب لا يصلون، ويروح المدرسة وكلهم أو أنت صلاة المدرسة وشوف لما يكون نفسي يا كان يضحكون الصلاة من الصلاة كبر الإمام كبر بعضهم يعطي فرصة. لماذا يا أحبة؟ ولذلك وقيل هذا مخيم حتى أولئك الذين كان على حالهم مع الصلاة يا أحبة ما نريد أن ننتظر ساعة الصبح حتى إذا ودع أحدهم الدنيا كان قد ينطبق على هذه الآية. قال تعالى إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. ابن باز رحمة الله عليه يقول من أخر صلاة الفجر حتى يخرج وقتها فقد كفر، يعني يحط الساعة 6:30 ولا 7 ويقوم أخونا ويصلي في هذا الوقت. عند ابن باز فتواه أنه كفر. وأسأل الله أن يكون مما يكون الصلة بينك وبين الله عز وجل أخي الكريم الدعاء. ألعب بالدعاء، إن الله يريد هذا القلب. يقول عز وجل وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. متى آخر ساعة دعوت فيها بقلب؟ متى سلمت السجود يا حبيبي؟ متى كنت في ظلام الليل؟ نعم الدعاء. ثم يكون الصلة بينك وبين الله عز وجل كذلك تلاوة القرآن في لقاء من اللقاءات في المدارس والإسلام. وهي ألمني حقيقة لما قلت لا بالواحد مصحفا
طيب بعد كثير ما يقول ما عندنا مصحف في البيت، ما عندنا مصحف في البيت، حتى تقول ما عندنا مصحف في البيت، والله ما عندنا مصحف في البيت. يوم ما فيها مصاحف لكن مستودع الرزق الأطعمة ولله الحمد والمنة موجودة، لكن المصحف ليس له برنامج، المصحف ليس له وقت الحديث، كيف تريد الشوق الحديث؟ كذلك حتى مما يقوي السنة أو يضعف السنة، طبعا العلاج بالعكس. طبعا الآن قلنا بعض تقوي السنة هذا هو العلاج. ما مما يضعف السنة بين العبد والشوق شد الخوف والتوكل، ولذلك تجد الحديث وهذا يعني جهاز خاص. الآن تجد بعض المنكرات التي نراها أيها الأحبة تبعد الإخوان كثير منها عن الشوق الحي إلى الجنة. أين دوره؟ أنا أقول أخي الكريم أولئك الذين تجرؤوا على إظهار المنكر، وتجد منا من يخاف ألا يأمر بمعروف ولا ينهى عن منكر. يخاف من؟ يخاف من الناس. يقول عز وجل فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. أنا أقول صاحب المنكر، صاحب الأغنية، صاحب السجارة، والله فيهم من الخير ما يعلم إلا الله. وصل هذا الكويس. يقول الإخوان مريت على شباب قال الموسيقى والرقص، قالوا فيه واحد مميز في رقصته مميزة. قلت صاحبي ايش رايك ننزل؟ قال يا اخي الكريم لا تحديد الحكم ولا قلت والله ننزل واسال الله يسهل. يقول فنزل ثم اتجهت الى ذلك المميز في رقصته، اديني محبه بجلده ولبسه. قال ثم قرت منه وقلت له ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنكا. فالمسؤول قال ومن أعرض عن ذكري فإن له، يعني كأنك تريد السعادة في هذا الأمر لن تجدها. يقول ثم لا، قال بعد 4 سنة كلمة قال مريت على مسجد من مساجد وإذا بي أرى ذلكم الصوت الجميل والتذكرة والموعظة، قلت بس وأنا في السيارة ما يفتح الزملاء إذا صاحب هذا الأسلوب. من يقول هذا الرجل يقول والله وقفت في السيارة وأدخل وإذا انتهى لعلي نفسك معه. يقول ولما دخلت مع الباب وإذا بمفاجأة إذا الوجه هو غريب عليه. قال وما أقرأني حتى جهت لكم العبارات يتكلم ثم أكمل كلمته وتلكم الدموع من عيني. قال ثم اتجه إليه عقب ما انتهى وجاءني قال تعرفني؟ قلت والله ما أعرف لكني مشبه. قال ما تذكر قبل عدة سنوات ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا؟ قلت نعم. قال أنا صاحب ذلك الموت. قال في تلك الليلة والله كنت سيارة كنت مشيت وحسيت في أعضائي أمور لما عتقل حتى لم تقوى الجوي على حملي. قال فجلست بينه إيش عندك يا فلان؟ قلت أنا تعبان قلب تلك اللحظة وأسأل الله أن يحفظك. ويا أيها الأحبة هذا أمر من العوائق التي تحيي بين وبين ذلكم الشوق هذا الفضل العظيم عدم التفقه في الدين. وأقولها بصراحة إلى الأحبة قلة القراءة في هذه الكتب. واسمع هذا أحد اليهود على العرب يقول أمة لا تقرأ، يقول أمة لا تقرأ. وأظنها يوشي ديان اليهودي وكاتب معروف هذا الخبيث. اسمع ما قال، يقول العرب أمة لا تقرأ، ثم يقول تصور أن إسرائيل عن طريق الخطأ نشرت أسرار كثيرة من أسلحتها وأسرار الجيش ولم تعرف العرب. السبب لأنها أمة لا تقرأ. أنا ما أقول لك في هذه الكتب الحبيب لا، وإنما أنا أدعوك إلى التفقه في دين. تجد الآن كثير الأحبة في مراجع يسيرة ينفعك الله عز وجل بها برنامج في كل أمر. أين برنامجنا لديننا؟ سأذكر باختصار الوقت بدأ يهمنا. العائد الرابع والأحبة الهامشية في حياة الكثير من الشباب وكثير من الناس. هامشية في حياته تغير البعض أن خارج الخريطة ليس له أخي الحبيب دور، ليس له دور. وهذه الأحبة تحتاج إلى وقفات لكن من الشاب نفسه. أولا أدعوك لأمر يحترم، أولا انظر إلى قدراتك، انظر إلى قدراتك. الله عز وجل جعل لكل شخص أخي الحبيب ميزة أو قدرة يستطيع فيها. منهم من يستطيع على الخطابة، منهم يستطيع على التوزيع. وأنا أقول
لكن يصب أمرك على تخصم هذا الدين، لأن من جعل أمر هذا الدين شبه الله إيه؟ أمر دنياه. هذا ما أدعوه يا أخي الحبيب. والله هذا الموضوع. أحد الشباب متخرج من معهد الصم والبكم، يعني أصم وأبكم، يعني هذا كيف يمكن يخدم الدعوة؟ لكن ما عنده هذا الأمر أو هذا العائد العظيم اللي هو الهامشية، يقول ما أنا أصم ما عندي اليوم، وإيش يعمل هذا؟ وقف على أنا كاتب في مكان من الأمكنة وقضاءات من قلب العلم، كان يطلع مقاسة 100 ريال، يذهب كل شهر يشتري هذا يبدو يفتح المحلات، يبلغ هذا الموقف هذا الرجل المصري، وإذا بهذا الأصل يدخل ذلك المحل تجاري. قالوا إذا بأحد أعماله يقبل رأس الولد هذا يحييه ويبكي، سبحان الله العظيم. قال الشاب هذا وضع شريطة كعادته وما شاء. قلت يا أخي شو موقف مع الولد هذا عجب يا أخي؟ قال يا أخي هذا الشاب اللي رأيت الأصل يبكي الموعد الآن قبل عدة أشهر أهدى لنا شريط في هذا المحل، كنت أنا وزملائي 8 لا يصلون ولا يعرفون الصلاة، ولله الحمد كلنا 8 عدنا إلى الله عز وجل. أنا لا أحب الهامشية، نريد أن تتغير ويعرف كل منا دوره، وأسأل الله يعينني وإياكم. الأمر الخامس تقريع الثقة، بعضهم على نفسه، يعني لما يدخل إلى ماضيه ثم يصل إلى حتى أنها تنزع الثقة منه. كيف؟ يقول أحبه كلنا صاحب الفن، حتى زي أحدهم قبل فترة كان عندي لقاء قبل 3 أيام شاف نفس الوضع، يقول كيف عند الناس في رمضان ولا كان عندي؟ كيف تريد أخذ ولا كان عندي؟ يقول أحد العلماء يقول أول كان ود الشيطان أن يظفر بها. لما الإنسان يكون على عمل خير كنت أيها الأحبة كلنا صاحب الذنب وصاحب الخطأ، فلا أحد يقطع نفسه، لا، اعلم أنك تقدم على كريم. يقول عز وجل قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. فلا يأتي أحد يقول كنت لا أنطلق أخي الحبيب، واعلم أنك مثلا صدقت مع الله عز وجل أعانك. نريد أن نخرج من هذا المخيم إلى حدة الدعاء. كنت في ثانوية قبل فترة، كان قدام ما يقارب 700 إلى 800 طالب في 16 17. في أثناء الحديث أتتني عبرة كادت تجده وأنا بينهم. لماذا؟ يقول نظرت إلى هذا الطاقة الهائلة 700 إلى 800 طالب، لو أراد الله عز وجل هداية أولئك كلهم أخي الحبيب ماذا يحدث للمجتمع؟ ماذا يحدث؟ فلذلك أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يهدي ضال المسلمين، وأن يردنا إليه ردا جميلا، وأن يقبل العافية منا. حتى نحيي الإمام أحمد أن يبقى العبد حتى يقبل. بعضهم حتى تضيع الأوقات تحفظ القرآن لكن ما كثير حتى كنت مع شاب قبل فترة طيب الحمد لله إن شاء الله خير، قال لا بد أن يحفظ القرآن وأحشي من السنة وأحفظ، ولا محل كثير منهم محل راضي كنت تأتيه منية أو شيء ولا بل على هذا الوضع. لا يا أخي الحبيب، اصدق مع الله عز وجل، واعلم أن الله عز وجل متى ما صدقت معه فهو خير معين لك. العارف السادس فكرة الصبر أمام المغريات، هذا أمر عظيم. حتى أحد مشايخنا جعل مقارنة، قال رأيت أن تقارن شاب في هذا القرن مع شاب في عهد المصطفى صلى الله عليه وسلم. يعني عندنا شاب في عهد محمد صلى الله عليه وسلم مصعب بن عمير أو حنظلة أو غير من شر الصحابة، خطيبهم في المسجد. من الخطيب؟ محمد صلى الله عليه وسلم. والجيران من؟ أبو بكر وعمر وعثمان وطلحة، هذا الجيران. والمجتمع من؟ ولذلك نعم هل تقارن الآن في هذا الزمن
الجار من والشارع من وقارئ وإذا منحل. هذا أقول أنا ما كنت في زمن الصحابة وتصلى وش الحل؟ نقول أخي الحبيب. ولذلك أذكر هذا العائد بقلة الصبر. إذن المطلوب الصبر، وأسأل الله أن يجعلني وإياكم ممن صبر أمام هذه المغريات. الآن أخي الحبيب تحت ممن يعني الحل فكه في البيت والجوال والليلات الحبيب، تحتاج هذه النفس إلى ضبط وإلى صبر، وأسأل الله أن يعينني وإياكم إنه ولي ذلك والقادر عليه. أنا ودي أكون معكم العوائد صراحة ولا والله اختار لأني والله أنا شفت الشيخ عبد الله يوفقه، فعلا الشيخ عبد الله صغير وأنا الله يحفظكم جميعا. فقلة الصبر إذا لابد التحريم. هل هذا اللي عندنا كما يقول أحد الناس يعني اسمع قضية يجيني شاب في مدرسة يقول ايش الحل مع أختي المدمنة على برنامج ستار أكاديمي؟ صاير يقول لي أنا يقول ايش الحل معها؟ قلت ايش دروس أختك؟ قالوا له كلية. طيب بالله البرنامج لما سمعت عنه وأسأل الله أن يبطل إلى قلوبنا والمعاصي كلها إنه من القدر، لكن مما سمعت من الأخوان عن هذا البرنامج ما لا يصنع لبتاه في أولى كلية. ايش يحصل؟ ثم يقول المدمن على قطبينه وينظر هذه الإخوة قال والله يا أخي فأبوي ألغاها لما شاف الوصافة هذه فيها، وبعدين ذهب إلى الرياض كان أخوي مريض فاتصلوا على بأحد العمالة ورجعوا وصلوا القنوات. يا أحبة البيوت تعن وتعاني، وإذا أرادوا الشوق والحنين فعليهم الصبر أمام هذه المغريات. الصبر الحل الآن. عندي بيت في بلاء بالبيت من الآن أقدر قيامته. ولذلك حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم الشيخ العثيمين والله لمن كان قلب لما قال في يوم عليه السلام ما من راع يسترعيه الله رعية يموت اسمع يموت يوم يموت وهو غاسل لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. كلنا باتفاقنا أن هذه السنوات غش في البيوت ولا لا؟ غش ولا يختلف الذهن فيها. ثم المصيبة ونصيحة من أخيك لما ينصح عنه ويقول إذا تستعط الطفل خلها تأتيك ويموت ذنبك معك لا يكون ذنبك حي بعد. وفاجئ شاب يقول لي والله في إشارة من الإشارات إشارة شوف لحد ايه يقول هذه الإشارة معروفة عند الشباب إنك توقف عند الإشارة حمراء وتفتح الركب تستقبل الشباب عند الإشارة وبس تفتح الإشارة واطلع منها. هل نصف فكر إلى حب إلى هذا الحد؟ قضية مصيبة لي إني أنا عبد هذا الأمر ثم هذا اللي عندي إشارة وقف وسيل الرسالة هذه ولا الصورة هذه ولا المقطع هذا من حي ولا ميت؟ هذا من حي يتناقل. ممكن هذا الشاب تفتح الإشارة ويحصل له حادث يموت اللي يفتح المقطع هذا وإذا تفتح حي بعده. ولذلك يقول الشيخ العثيمين رحمه الله عليه وكثير من العلماء قالوا كم من أناس هم الآن في قبورهم ولا زال ذنوبهم تسيل بعدهم. كم من هذا الآن في قبره والأبناء الآن عجبوت من قناة إلى قناة فضيحة إلى فضيحة. لماذا؟ لأنه ما صبر أمام هذه المغريات. وأسأل الله يعينه وإياهم. العالم الذي يليه تأثير الرفاهية العصرية اللي نحن بصددها حتى يظن البعض أن كثرة النعم لهذه الأمة أنها خير وهو خطأ. النبي صلى الله عليه وسلم عاش الفقر كما سأذكر في آخر محور. ولكن لما تذكر إلى أولئك الذين سبقونا يأتي ربعي بن عامر وغيره يقول بعض العهد على المؤرخين قالوا والله بعضهم أنما إلا إلى الثوب واحد وفتحوا مشارق الأرض ومغاربها. يأتي عقبة كان أحد قال ذهب إلى قبل فترة إلى المغرب قال قابلت في مدينة في المغرب اسمها أسبي من تراجع خريطة المغرب يجدها ولا أنا اسمها ماذا؟ أسبي. قال تعلم اسم مناسبة هذا الاسم؟ يقول لي قريبنا في المغرب قريب هذا المغرب قبل فترة
قال والله قال أتى أحد القادة من عندكم عمره 24 سنة، عمره 24 سنة، فبتتابع الفتوى فبالفتوى وإيش كان همته جمع الطوابع، عمره قارب الثلاث يقول الله يطلب عليكم، لكن ما ودي يسمعني يريد الثلاثين وهمة يسأل عن القلب والله اشتريها بأي مبلغ. وهذا 40 سنة لما فتح بلاد المغرب العربي ووصلت ساحة أقدام فرسا على في البحر كان يقول أتى بي، يعني ما وجه أن حال الموت بينه وبين مواصلة الجهاد. والآخر على أساس يختلف نفس الوقت، يعني هذا في أقصى المشرق وذاك في أقصى المغرب على حدود المملكة الصينية، أقصى أن يضع بفرسه عرش الملك، أقصى الشام، طبعا كان من الملك يرتعد فرائصه، ثم أرسل باثنين من أبنائه وتراب من القصر في إناء قال إذا قسموا هذه هي الدين هذا. فأقول أخي الحبيب ما كان عنده مفاهيم ولا كان ابن عامر كان يمسك إلى بصار ودخل على رسول الأستاذ معاه معروفة وسوى العلم يأخذ يستمع مع هؤلاء، ثم أخذنا الموقف هذا من كبير بعيد مباشرة. قررني أسأل الله بأحب الأسماء إليه ونحن بصدد الشوق له ولرسوله ولملائكته ولجنته أن يحقق لنا ما نريد. فهذا هو العائق السابق. العائق الثاني روح الانهدام عندك الكثير والإحباط واليأس، حتى لا يجب يا أخي الحبيب كلك قال الناس كلهم منتهين أنا لا يا أخي الحبيب لا يمكن هذا تأكل. الحمد لله عمر يا خير والله يا أخي الكريم أنت موت أنا أعطيك الصدر. وكان يتكلم الشيخ سعيد مسفر الأربعاء الماضي كان حقيقة أنها أحيا في قلوبنا أشياء كثيرة إمام ولا زال الطائفة، ولكن نريد هذه الالتزامية الحبة تخرج من صدورنا والخير باقي في هذه الأمة ولله الحمد والمنة. العائد الذي يليه والتاسع عكس اللي قبله هو العفاف بالتفاؤل. هذا عندنا لا عفاف ولا تفريط، لكن نكون من كشعر السعد فيه الخير موجود والشر موجود، لكن نعود على المحور الذي سبقها كلها أين دورت على الغاية. الأمر العاشر تمسيك الوقت عند كثير من الشباب، تمسيك الوقت وهذا قاطمة الضبط. وترى يشمل الثلاث الأصناف اللي يحادث اللي هو السابق بالخيرات وكلنا يسأل الله أن يكون السنة وقته. لكن في عبارة جميلة يقولون قالوا من زرع سوفا أنبتت له نبتة اسمها لعل. اللي عنده سوف أحفظ، سوف أدعو، سوف أضرب في المحاضرات، سوف قالوا من كان هذا عنده سوف أنبتت له نبتة اسمها لعل. لعل أثمر الثمر اسمه ليس طعمه الخير والندامة. حتى الله عز وجل قال في آية فإذا رأيت قال عز وجل ويزيدهم الأمل فسوف يعلمون. الحادي عشر ضعف السلف للشباب عامة بالعلماء والدعاء. وقيل ابن عبد الله أحسن ما كتب الشيخ سعد حفظه الله، يعني هذه الشمعة المضاءة لنا في هذه المنطقة واذهب إلى دروس الشيخ خاصة الاثنين تحزن والله. وأقسم بالله يمينا أدان به أمام الله أن الشيخ يشرح في كتاب في يوم الاثنين في منهج السالكين أني أعد اللحظات متى يطبع هذا الكتاب، وربي أني أقول متى يا رب أطلع على هذا الكتاب ويخرج للأمة في شرح الشيخ، لأن المنهج شرح فيه الشيخ جبريل رحمه الله رحمه الله وعافاه الله وشافاه، ولا أريد يعني شرح جبريل هذا المنهج ثم شرح الشيخ. فأسأل الله أن يعيدنا إلى حفظ حكم الدروس، حتى بعضهم يدخل معنا على النت ويتنسى الخميس. كان الشيخ الله يحفظ ما بين الناس الطلعة كان يجيبنا وضرب الانتماء. قبل عدة أسابيع شاب يتصل من تل أبيب يهودي أسلم، يقول يا شيخ أسلمت ولم يعلم بإسلام، يهودي شاب يهودي ولم يعلم بإسلام إلا الله ثم أنا.
فاسألوني الثبات. فهي الأحبة نحن بقوة ندعو سنة الشباب الدعاء، وأنا دائما في لقاءاتي مع الشباب في المدارس أو بعض المعاهد أني أطرح جوالي وأنا بطرح الليلة، قد يكون قائل الأحبة يشغل نفسه، لا، لأن منها ثمار كما ذكرها كثير من مشايخنا، أولها أنك تكسب لك أخا بالله عز وجل. ثم تجد معنا كثير من الشباب، تخيل قبل عدة ليالي قريبة الطبي شاف دعكم واللي يحسنني سؤال، يعني وجدت هذه الرجل كان مميز، قفلت التصور وانا في اعتناء قفلت التصور، قلت الله يرضى، طلع برضه حتى ولذلك كلمني يقول وش كان سؤاله؟ والله ما ادري عليه يكون بينك وش الله فيك، والله ما ادري بينكم الان ولا، اسال الله ان يصل قلبه ونور البصيره، ولا ما اتصل الا من حقة في قلبه. قال لا اخفيك انا كنت احب فتاه وتوفيت قبل ايام على هذا الامر الذي بيني وبينها، توفيت. قلت له السؤال يا الكريم؟ قال سؤال انت تلقى الله في هذا الذنب وانا السبب فيه، ما الحل؟ شو الحل؟ الان ما تفعل هذا الامر، ايش الحل؟ طيب ايش الحل عندكم الان؟ ايش يقول لها الان؟ هل يقول انت امرها قلت عليك بالدعاء والاستغفار، لكن أن يصل كثير من أبنائنا إلى هذا الحد، أسأل الله أن يردنا إليه ردا جميلا وأن يقبل العافية منا. فقلت تسلك أخا بالله ومنها أخي الحبيب أن ستوجه هذه الطاقة، كم من شباب والمواقف كثيرة تدور حول هذا. العالم الذي أختم به هذا اللقاء أن كثير من الناس يظن أن الحياة كلها حلوة وهي لم تحلو لمحمد صلى الله عليه وسلم. وأنا كما رأيت في الشيخ جنب الآن والوقت، فأنا سأدع هذه الأبيات تحدث هذا الموقف عنه بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم، وهي من ميمية الزهراني في السراج المنير، اخترت منها 10 أبيات. هذه الأبيات من مصائب التي أتته عليه الصلاة والسلام، وما يحتاج أن يعلق عليها، لكن تعرف أن الله عز وجل يحتاج المواقف. لكن انظر هذه المصائب التي أتته حتى تعرف الكريم أن لا تجد لذة في هذه الدنيا إلا بطاعة المولى عز وجل. فهي لم تحلم حتى لمحمد صلى الله عليه وسلم، لكن لا سعادة إلا أن يستمع مع الذين اشتقنا إليه. يقول ولا أبوك عن الدنيا ولم تره، وأنت مرتهن لا منت في الرحم، وماتت الأم لما أنست بها، ولم تكن حين ولت بالغ الحلم. توفي عليه الصلاة والسلام والده وهو لا زال في بطن أمه، ثم توفيت أمه بالأبواب حينما ذهبت لزيارة أخواله، وكان معها مولاتها أم أيمن، فكان الألم يحتصرها ما كان له عمر 7 سنوات عليه الصلاة والسلام، وأم أيمن حتى فارق في الدنيا وهو يراها بأبي وأمي عليه الصلاة والسلام. ومات جدك من بعد ونور به، فكنت من بعدهم في ذروة يتمي، فجاء عمك حصنا تستكن به، فاغتراه الموت والأعداء في الأجل، ترمى وتؤتى بأصناف العذاب، فما رغيت في ثوب جبار ومنتقم. حتى بعض الأخوان الآن ما يصبر على أهل أيام في الدعوة، وصار كلها تحتاج إلى في وقفة بالقرآن عظيم. الله عز وجل قال عن فرعون إنه إيش؟ أجيب إلى هذا إنه طغى. قال العلماء في هذا طغى يعني وصل إلى معصية لا يصلها أحد بعده، حتى الشيطان يدعي الألوهية. فرعون طغى وصل إلى أقصى معصية، إنه يقول لما لكم إلها غيري، ادعى الألوهية. ثم مع هذا قال عز وجل لموسى وهارون قل له قولا لينا، فأنت اجعل باب الدعوة لكن ابدأ بالليل من هذه الليلة. وترى الكلام جاء أخي الحبيب عابد في الأحبة، في الحبيب دعا، وهنا في هذا البيت يمر سند يدور على كتبه صلى الله عليه وسلم، حتى على
كتفيك الطاهرين رموا سينجزون بكف المشرك القدم. أما خديجة من أعطتك بهجتها وألبستك رداء العطف والكرم، غدت إلى جنة الباري ورحمته فأسلمتك لجرح غير ملتئم. حتى سمى الموضوع من ذلك عام الحزن لما توفي عنها، توفت بعده خديجة بين 3 أيام عليه الصلاة والسلام. والقلب أفعم من حب لعائشة ما أعظم الخلق فالعرض الشريف رمي، وشج وجهك ثم الجيش في أحد يعود ما بين مقتول ومنهزم. لما رزقت بإبراهيم وامتلأت به حياتك بات الأمر كالعدم. وإن عليك إبراهيم لمحزونون عليه الصلاة والسلام. ورغم تلك الرزايا والخطوب وما رأيت من نوعة كبرى من ألم، ما كنت تحمل إلا قلب محتسب بعدل مستقيم في وجه مبتسم. بنيت بالصبر مجدا لا يماثله مجد وغيرك عن نهج الرشاد عمي. اللهم صل وسلم عليه. أيها الأحبة، اسمح لي الشيخ لفتية قادمون. الفتية القادمون سأذكر هذا الموضوع. كنت في حي من أحياء الخميس. الشباب القادمون الذين لم يحضروا هذا المخيم، الشباب القادمون الذي أعني إن نظم عند الأذان الشباب الأغنية فهم القادمون بأذان الفطرة في قلوبهم. الشباب القادمون الذي لا زالت فطرة لا إله إلا الله، ولو أنهم قصروا في الصلاة ولو أنهم شرب المسكر ولو أنهم، لكن عندهم من الخير إذا اتجه لهم أنتم فهم قادمون. قبل أيام جلست في مجلس وإذا جرى 3 من الشباب أفضل والله من أجل الفلسفة معهم. لما طلعنا قال أحد الأخوان محمد بن نعم قال ولاية اللي كنت معهم ما تعرف سالفتهم؟ قلت والله ما أدري. قال كانوا جالسين في هذا الحي اللي أنت فيه الآن، كان من الحي بل والدهم طردهم من البيت من شدة أذاهم لجيرانهم بكل وضوح يعني ما يدري. قال فذهبوا إلى مدير المملكة، جاءت في ذلك المكان. ولما أتت آلية النبي صلى الله عليه وسلم في الدنمارك قال أتتهم الحميدية ثم يكتبوا الأشعار ثم عادوا إلى الله ثم اتهموا، ثم كثير منهم الآن من 3 أو 2 إلى يكون 3 كلهم دعاة إلى الله قالت ما هم بنفسه. بل والله إني أتمنى ليس معهم مع أنه في وقت الأوقات أبوهم طردهم من البيت. إذا فتية قادمون ونحن نرحب بهم وأسأل الله أن يشرح قلوبهم ويجمعنا بهم في دار كرامته إنه ذلك والقادر عليه. بقي مخلوق محورة لمن يشي خلاص ولا فيه؟ يقول كان حبيبك فلا تلحسن. يقول دقيقتين عن العطاء حتى أنه طبعا جبنا الرأس الشيء يقول إذا كان حبيبك وراك فلا تكسبه ماذا أسفل. لا يسألون عرض الصلاة والله يحفظهم. أنا والله من ألبك والله حتى الآن لكن ما بقول هذا فقدنا عليه. أولا الأحبة كان المحور الأخير نحط رحالنا في تركم الجنة، وأسأل الله أن يجعلني وإياكم من أهلها. ووصية للأحبة أودعكم بها أن نعود من هذا المكان يكون في قرارة نفسك أيها الداعية أن تحب هذه الأسرة هذه الزوجة هؤلاء الأبناء. لما الأحبة كثير منا تجد في المواقف ومع الزملاء وفي أماكن كثيرة، لكن إذا دخل على أهله كما تقول إحداهن فما كأنه إلا ملك الموت دخل علينا. لا ابتسامة ولا كلمة طيبة. يا أخي الكريم يا أخي الحبيب اجعل هذه الزوجة تحبك تفنن. بعضهم الآن يتحرج أن يقول يا حبيبتي ولا يا حياتي ولا يا لا، والله يا أحبة لم تسمعها منك هذه الزوجة خاصة المصيبة اللي تجده وحش كافر يدخل بيته ويصل عليهم القنوات. إحداهن تتصل قبل فترة
نريد الأحبة من هذا أن تسمع هذه الأسرة نجعلها تشتاق إلى الجنة ثم نقول في هذا والحديث عن الجنة يقول لكن أترك يا لأن أخي في هذه الليلة الشيخ خالد أظن رحلة إلى الجنة، فأنا لا يكون حديثي هذا ولا كان عندي أغلبيات من المقيم عن هذه الحياة، لكن في الوقت في هذه الدقائق وقد تتصل عمرها 48 سنة رسالة عمرها كم؟ 48 سنة متعافس قال الله عز وجل قال لا تظنون، وأقول لأحد على هذا المنبر أني أتصل عن الأمر الذي قد يظنه بعضكم، والله أما اتصلت إلى لي معه 20 سنة ما وجدت كلمة جميلة تخرج من فمه. فذلك يا أحبة هذه دعوة ودعوكم بها. اللهم يا علي عظيم، يا واحد يا أحد، يا فرد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعمل صالح مبروك وتجارة لن تبور. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها أولها وآخرها علانيتها وسرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك غيث الإيمان في قلوبنا وغيث المال في أوطاننا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا فتحا عاما غدقا طبقا مجليا دائما نافعا غير الله عاجلا غير آجل. اللهم على ضرار بنات الشجر. اللهم يا حي يا قيوم يا من يرانا في هذه اللحظات، اللهم ان بأرضنا وبهائمنا وآبائنا وأشجارنا من الضنك والضيق واللوى ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا عاما غدقا طبقا مجدلا دائما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا ما عندك بسوء ما عندنا، اللهم لا تحرمنا ما عندك بسوء ما عندنا، اللهم لا تحرمنا ما عندك بسوء ما عندنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا جميعا مغفرة من عندك لا تقبل ذنبي أثرا. اللهم اغفر لنا جميعا مغفرة من عندك لا تقبل ذنبي أثرا. اللهم اصلحنا جميعا صلاحا لا فساد بعده. اللهم اصلح الراعي والرعية وهذه الأمة يا رب العالمين. اللهم احفظ ولي أمره وأعنه وسدده وفقه المدحه وذره. اللهم كن خادم الحرمين الشريفين مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم إنا نسألك له في هذا الجمع المبارك بطانة صالحة ناصحة معينة له يا رب العالمين. أنت ولذلك والقادر عليه. وأختم يا أحبة، اللهم أني أسألك كما جمعتني بمن أحببناهم فيك يا حي يا قيوم أن تجمعني بهم على منابر من نور في مقعد صدق عند ملك مقتدر. وكذلك أطرح جوالي لأحبتي للتواصل 050 307 شوفوا 0 معلم 050 307 8 307. أستودعكم الله لا تضيع ودائعه، والله تعالى أعلى وأعلم. صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد.